السلام عليكم احبائي، كي راكم دايرين؟ غاية نتمنى تكونوا بخير نتوما والعائلة تاعكم. صلوا على رسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الف صلاة وسلام. مرحبا بكم احبائي في قناتي مطبخ تدابير السرادي زاد. كما راكم تشوفوا الشيرات هنا مع الصباح، اصبحنا واصبح الملك لله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. شوفوا الشيرات هنايا، كنت بديتها لكم بالقهوة، حاجة بين الدخول المدرسي، دخول مدرسي موفق لجميع التلاميذ ان شاء الله. ان شاء الله ربي ينجحهم ويوصلوا اعلى المراتب، ربي ينجح وليداتي وليداتكم اجمعين. كما راكم تشوفوا هنا طيبت لهم القهوة، كان الزوج تاعي جاب الحليب. ايا ولادي قالوا لي ماما هذاك الحليب غادي غير تضيعيه، ما كان لا تفايضي وتجي تكبيه لنا ما نشربوش. قلت لهم يا غاية هاونا دوك شا ندير لكم، لا ديري لنا غير القهوة وصاي. قلت لهم يا شفتوا وليداتي كبروا ولاو يشربوا القهوة كيمهم. معليش البنات كل خطره وكيفاش، بالك يولوا من هاك يشربوا لي الحليب. هذه هي. تاني يبغوا لي لاتاي، خطره جاية ان شاء الله نولي ندير لهم لاتاي باش ن éviter لهم ما يشربوش القهوة بزاف، هذه هي خاف تضرهم. ولا كما كنتو تشوفوا هنا كبيت لهم ولا ما شربوا القهوة كاع، يعني غير شوية مع هاد الفناجين الصغار. وكنت متمنيه انا البارح ندير لهم كاش كيكة ولا ندير لهم هكا كاطو ولا كاش بريوش، بصح الله غالب البنات والله غير مرضت البارح كمني واحد السطر، يعني الوجع شي نقول لكم. ايا قلت الحمد لله معليش، خطره الجاية نفرح وليداتي بكاش حاجة. déjà هاد ال madeleine يبوه تاع الشوكولاط كان الزوج تاعي جابه. ايا الحمد لله على كل حال، كل نهار وبركته، خطره خبز بالدهير ولا بالمربى ولا خطرات هكا حلوة، خطرات كاع ما ياكلوا الشيرات يروحوا كيما هاك. قولوا لي نتوما كي درتو مع الدخول المدرسي مع وليداتكم، ولا انا حسيت الضرب اللي خاوية عليا، اش باغي ندير هنا. شوفوا بغيت نوريكم هدى شا لبست. هذا الشوميز البنات شابه بزاف كما كنتو جاية في ال bleu، bleu clair، والسروال تاعها جاي bleu foncé، ودارت هاد المنقوش كما راكم تشوفوا حبيباتي، ودرت لها هذيك la crème تاع الشعر وهذه déodorant اللي دارتها البنات. وحاشاكم تقاشير بغيت نوريكم كلش. قالت لي ماما صوري صوري طاطاتي باش يشوفوا. ربي يحفظ لي بنتي وولدي وربي يحفظ لكم كاع ولادكم اجمعين. دارت هذاك ال sac مع هاد الاديداس كما راكم تشوفوا، حاجة خفيفة هذه هي، ولا غير راهم فرحانين بالدخول المدرسي، ربي ينجحهم. ودروك البنات قلت انا مساكين ما درت لهم والو، ما وجدت لهم ni brioche ni gâteau ni والو، بصح نفرحهم. دروك شا درت هنايا غادي ندير لهم فطائر حجم عائلي، فهمتوني البنات. درت كاس وشوية ونص زعما ما كثرتش تاع ماء دافئ، ودرت هنايا ملعقة ونص تاع خميره فورية باش تضاعف الحجم تاعها بالخف كي يخرجوا يلقوها واجدة، ودرت تاني ملعقة كبيرة تاع السكر وخلطتهم مليح وبلعت عليهم ونخليهم يتفاعلوا. هنايا دروك شا درت، رحت direct المقله، درت واحد قيس 3 مغارف تاع زيت. ايا كما كنتو تشوفوا رحيت البصره في ال hachoir كما كنتو تشوفوا حبيباتي. ايوا دوك غادي نقليها. والله يا البنات نقول لكم شكرا على تعليقاتكم جد رائعة، تحفزني وتخليني نستمر. نقول لكم ربي يحفظكم ويعطيكم ما راكم متمنيين ان شاء الله. والله يا البنات غير ندعي لكم ظهر الغيب، والله غير نبغيكم ونعزكم، ربي يحفظكم نتوما تاني. كما كنتو تشوفوا هنايا غادي ندير كابويه. هنا واحد 3 حبات كابويه كبار رابيتهم. ايا البنات كما كنتو تشوفوا هنايا عاود وليت من بعد ما تضاعف الحجم تاعها، وغادي ندير فرينه تدريجيا. كما الفرينة الشيرات راني مغربلتها، قلت لكم انا مخصصت لها porte-manger كبيرة ونغربلها، وكي نبغي نستعمل تكون جاهزة. هنايا درت الملح ونبدا نخلط كما كنتو تشوفوا، نضيف الفرينة غير بشوية ونبدا نخلط حتى نتحصل على عجينه تكون متماسكة وطريه، يعني نقدر نخدم بها ما تكونش قاصحة. هاي حبيباتي ربي يحفظكم يعطيكم ما راكم تمني. شوفوا والله غير نتمنى لكم كل خير والله العظيم. شوفوا البنات هنايا نصور من ومن، هيا قلت نوري لحباباتي هنا البصله كي راها تتقلى مع الكابويه، خليتهم يتقلوا ودرت لهم الملح حاجة باينة باش البصله تطلق الملح، الماء تاعها عفوا ماشي الملح تاعها تاع شيرات. والله غير ما ديروا عليا، راني شوية مريضه وعيانه، العيا تاع الوجع وحده. شا غادي نقول لكم، الحمد لله على كل حال. كما كنتو تشوفوا هنايا درت قيس نص. كاس تاع لاتاي، ماشي كاس تاع ليمونات زيت. هايا مش تروحي ديري كاع نص كاس تاع ليمونات زيت، ديري نص كاس تاع لاتاي هذا ما كان، وبدي تضربي فيها. انا نبغي نديرها مع التالي باش العجين يجي خفيف وهشيش وما يلصقليش. هنا درت البنات هذا pâté تاع بنتوميه بنكهه المرقاز شباب البنات. كان الزوج تاعي جابه لي. شوفوا ما درت طوماطيس، ما درت les épices، ما والو، درت غير الكابويه والبصله قليتهم مليح ودرت معاهم هذا ال pâté. انتي ما تبغيش ال pâté حبيبتي ما ديريش، ديري اللحم، يعني ديري viande hachée، ديري تقدري ديري صدر تاع الدجاج تقليه، لكن الاختيار حبيبتي تقدري ديري thon. ايا حبيبتي كما كنتو تشوفوا هنايا جبت العجين بديت نقطع فيه. شوفوا la pâte هذه ما شاء الله انا نعتمدها في كل وصفات تقريبا، يعني كاين وصفات ديروا فيهم الحليب البيض وكاع، بصح انا هذه نبغيها جاية خفيفة وما تكلفش، وزعما تجي خفيفة وهشيشه. غير سيها حبيبتي، هذه هي تقدري ديري بها بيتزا، تقدري ديري بها سوفلي، تقدري ديري بها كيما تبغي. ايا دروك الشيره جبت الطاجين دهنته بشوية تاع زيت ونبدا نحل في العجين تاعي هكا باطراف الاصابع، شغل نطلعه شوية بهذه الطريقة. البنات نتمنى منكم تدعوا الام فاطمة من معسكر، ربي يشافيك، ربي يشافي لك بنتك، ربي يشافي لك بنتك. ادعوا لها البنات ربي يخليكم، والله كيما نقولوا الدنا راه غالي، وربي يشافي لها بنتها طاهور ان شاء الله. دروك البنات هنايا جبت ديك الحشوه من بعد ما بردت تماما، هاي كي تبرد كاع ايا جيبيها حبيبتي وفرشيها بهذه الطريقة، ولا صدقوني جات بزاف بزاف بنينه. و la pâte حبيبتي ملي تبغي تحليها ماشي تخليها غليظة، لا حليها مليح كيما ديري بيتزا باش تجيك رقيقه وما تجيكش معجنه. ايا الشيرات هنا جبت هذا الجبن كيما راكم تشوفوا، تقدري ديري جبن مبشور. انا ما البارح كي خرجت شريت ايا ما لقيتش جبن مبشور، جبت غير هذا. تاني ام نوح ربي يشافيك طاهور ان شاء الله، ربي يشفيك حبيبتي. واريج ريتاج كذلك طلبت منكم باش تدعوا البنت خالتها توفت هي وولادها 7. سبحان الله يا ربي، انا لله وانا اليه راجعون. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو كل شيء قدير. الحمد لله على كل حال، ربي يرحمهم يرحم جميع موتى المسلمين. كما راكم تشوفوا هنايا والله غير تسمحوا لي العجين قاعد يلصق لي في يدي، نضالي هكا نطفي كيما نقولوا ال portable ونعاود نروح نغسل يدي ونجي. قلت والو نقعد كيما هكا باش نصور لحباباتي اللي قندير لهم فيديو. على بالي بلي تقولوا لي ساره حنبوك ما تغيبيش علينا والفناك، ونقول لكم البنات والله غير هذا شرف ليا، انا عدتكم خواتاتي والله العظيم عدتكم خواتاتي، وربي يحفظكم على هذاك الكلام الطيب اللي راكم تحطوه لي. والله حتى انا نبغيكم ونموت عليكم، والله نتمنى لكم mais الحاجة اللي تفرحكم. البنات كيما راكم تشوفوا هنا نبدا نحل في العجين تاعي بهذه الطريقة، ومن بعد نبدا نلوي فيه هذاك العجين اللي كنت طلعته الضربة الاولى على الطاجين باش نبدا نلوي فيه. ندير هذه الطريقة باطراف الاصابع كيما شفتوا حبيباتي بالصبع تاعي هذه هي. وتشكيل لك الاختيار كيما تبغي ديريها، تقدري ديريها حبيبتي سوفلي صغيرة، تقدري ديريها حجم كبير، تقدري ديريها هكا فطيره كبيرة كيما تبغي حبيبتي، لك الاختيار. ايا دروك الشيره دربت حبه تاع بيض كيما كتشوفوا مليح، وبديت نمشي فيها بال pinceau فوق هذاك واه فوق العجين باش يعطيني داك اللون الذهبي ولا الاحمر. ايا البنات انا درت هنايا زوج حبات، وحده كبيرة ووحده صغيرة. اللي التحقت بالقناة نقول لك مرحبا بك حبيبتي، شرفتينا ونورتينا، اسعدنا وجودك كثيرا. وما تنسايش تشتركي فضلا وليس امرا، وتضغطي على الجرس باش يوصلك مني كل جديد. وما تنساوش البنات الله يخليكم ديروا لنا البصمة. وكاين بزاف اخوات يقولوا لي ساره ما نعرفوش نبارطاجو، كون جينا نعرفوا نبارطاجو لحبيبتي. نقول لكم والله يكفيني انكم تتبعوني، والله العظيم هذا شرف ليا، ربي يعطيكم راكم متمنين. هنايا جبت الخدمة ايا غير من الفوق، ماشي تهودي كاع حتى للطاجين باش زعما كيفاه ما حبيتي الحشوه ما تخرجلكش من تحت. هنا تجي ساهله هاد الطريقة باش كل واحد يدي الحبة تاعه، هذه هي تجيني ساهله من نجي نقطعها. ودروك البنات انا كان خاصني السانوج والجنجلان، عطيت الزوج تاعي قلت له روح جيب لي الجنجلان والسانوج، ما لقاش، قالوا له بلي زعما ما كاينش. ايوا قلت له ما عليش جيب لنا الزيتون الاسود، المهم ما نخليهاش كرعه، ندير لها حاجة هكا من الفوق وتجي شابه يعني تعمر العين. كيما شفتوا حباباتي هنا راني ندير في الحبة تاع الزيتون، وانتي لا عندك جنجلان ولا سانوج ديريه حبيبتي. ونقول لكم ها الفطائر تاوعي من بعد ما طابوا خداو داك اللون الذهبي. شوفوا هنا غير الظلمة، تعرفوا البنات شنو نقول لكم، الحال مغيم منه الحمد لله يا ربي. ما شاء الله. ايا البنات ما داتش حقها، هذه هي في التصوير. اصلا خصني الاضاءة، ان شاء الله ندير الاضاءة مليحة باش تشوفوا الوصفات غاية. انا نقطع لكم طرف شي نقول لكم، شوفوا البنات كي جات ما شاء الله، الله يبارك. تجي ديك الحشوه معمره و la pâte تاعها تجي خفيفة ما تجيش معجنه. هايا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، نبغيكم بزاف ونموت عليكم.